تحميل أكبر حزمة تأثيرات صوتية، انفجارات، صواريخ، وكل ما يحدث في الحرب أو في الحرب العالمية. فهذه الحزمة أصوات انفجارات بأنواع اختلافها وأنواعها، وأيضا الصواريخ اللي راح يطلق، الرصاصات، وكل شيء الحرب، كل شيء في الحرب. طبعا في شو يفيدك هذه الحزمة؟ يفيدك في المونتاج وصناعة الانتروحات وغيره. فنروح لطريقة استعراض. طبعا رابط الحزمة راح بتحصله في الديسكريبشن، ادخل الديسكريبشن وحمل الحزمة. طبعا الحزمة ملفين، ملف الحزمة الأول وملف الحزمة الثانية، بارت 1 بارت الثاني. كل حزمة فيها مجموعة يختلف عن الحزمة الثانية. بعد ما تحمله